طبوا علينا الجنود يسحلونا سحل البشوشي، قل لي يا البغداد وينك، وقل لي يا البغداد وينك، الموصل كلها اخذوها ولا حيانا نتفوها، قل لي يا البغداد وينك، قل لي يا البغداد وينك، قل لي يا البغداد وينك، ويلي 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 ولك. لا هاي مالتهم الاغنية مو اني. اقول لك صار لنا ساعة نغني، شو ما حد كيت علينا. لا تستعجل يا ابو قنيدره، سوف يكيتون علينا بالبيكيسي. يمه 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 مولاي. يمه ابو قنيدره، انهجم بيتكم بعدكم عدلين. ابشر يا مولاي، ايش قد بقى وطيح حظي؟ ولك احنا طايح حظنا من البلاد، ولك بعد ماكو دولة خلافة، صرنا دولة خرافة، وبعد ماكو مجاهدين، صرنا خرفان. كليب ما بها عينك. طيرها الجيش. لا تخف فلديك عين أخرى. قريت عليها الفقر راح يطيرها الحشد. لا تخف فعينك قد سبقتك إلى الجنة. شاتم ما قلتوا لنا راح نصعد الجنة تفصيخ، أدري احنا مجاهدين لو قطع غيار. أقول لك خاف هناك حور العين ما تقبل بواحد تك عين. على أساس شلونك هسه أنت من كنت والك فوري قبل لا تروح عينك. هذا ليس وقت الأسئلة، القوات العراقية براس الشارع لنبحث عن خطة لردهم. يا خطة أبو قنيدرة، لو يجينا زيدان ما يلقى لنا خطة بعد. يبدو أننا سنخرج من الموصل مثل خروج بوفون من دوري الأبطال. يا اسكت يوسف سيف، دعنا في مصيبتنا. إنها مصيبة كبرى، لقد أخذوا جامع النوري. خذوا جامع النوري؟ شاقول انطقينا بوري. أعد أعد، أنا لا أعد، إذا أنت بخير أعد الموصل اللي راحت من يدينا. قلت لكم قبل شهور، قلت لكم لا شفنا حور العين، لا شفنا جنة، طب الحشد والجيش تلاحقنا، بس ما حد سمعني، هم كتبوها على سواترهم واحنا راح نكتبها على قبورنا. ماذا؟ لقد دخلوا الى البيت. ابدا مو وقت جاي. ليش؟ ما عندنا شاش نعطيهم. جاي لك خطار هسه هم. كليب ابا قنيدره، يمكن وصلنا الحلقة الاخيرة. لا تحكيها، خليني اشوفها على MBC. لا يعني افهم من كلامك يبدو اننا خسرنا المعركة. حتى لو خسرنا هذه المعركة اهم شيء الفكرة. شلون راح اشيل القيطان من عقله وتيهه من الفكرة؟ منين جبت لنا هذا ابو قنيدره؟ عجبت البسه قلت خفيف بالركض، تالي صار مجاهد براسي. هي كلها صارت مجاهدين براسنا، وبس احنا بقينا ثلاثتنا بهاي الخرابه. وماذا نفعل الان؟ رددوا وراي، طبوا علينا جنودي سحلونا سحلا بشوشي، قل لي يا البغدادي وينك؟ قل لي يا البغدادي وينك؟ الموصل كلها خذوها لا حيانا نتفوها، قل لي يا البغدادي وينك؟ قل لي يا البغدادي وينك؟